السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل ايس كاب او طاقية رجالي سهلة جدا وبسيطة للمبتدئات ومش هتاخد مننا وقت خالص ان شاء الله، لكن في نفس الوقت في منتهى الجمال وفي قمة في الشياكة. طيب هنستخدم ايه يا رندا من الغرز في الطاقية بتاعتنا او في الايس كاب رجالي بتاعنا النهاردة؟ هنستخدم غرزة الحشو وغرزة المنزلقة، والاتنين هنشتغلهم في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة او في الغرزة بتاعتنا. طيب ايه تاني محتاجين نعرفه قبل ما نبتدي نشتغل الطاقية بتاعتنا؟ المقاسات بتاعتنا طبعا دوران الرأس، هنحتاج دوران الرأس وطول الطاقية. طول الطاقية دوت ثابت 27 سنتي. اما دوران الرأس اذا كانت الرأس مثلا للشخص اللي بتعملي له الطاقية رأسه مثلا مش ضخمة وفي المتوسط، هنقول دوران الرأس هيكون 58 سنتي وبتشيلي منهم 3 سنتي، لان مع الشغل طبعا بالخيوط الصوف بيمط، فمش عايزين الايس كاب او الطاقية تترهل ويكون شكلها مش حلو. اما لو طبعا انتي الشخص دوت دماغه ضخمة شوية، هنعمل مقاس دوران الرأس 61 سنتي ونشيل بردك منهم 3 سنتي. يعني اي مقاس هتشتغل عليه سواء 58 او ال 61 يعني هما واحد من الاتنين، 58 سنتي او 61 سنتي، في كلتا الحالتين بنشيل 3 سنتي. هنشتغل النهارده على 58 لان طبعا الشخص اللي انا هعمل له الايس كاب راسه مش ضخم قوي، فهشتغل على 58 سنتي وهشيل منهم 3 سنتي يعني 55 سنتي. طيب هنشتغل بخيط صوف ايه؟ هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك، واي نوع خيط صوف متوفر عندك هتشتغلي بيه، سواء سميك رفيع اي نوع انت طبعا حباه او موجود عندك ريدي ومش محتاجه تشتري جديد اشتغلي بيه، بس على شرط ان الابره بتاعته تكون مناسبه. احنا طبعا معانا المتر وهنبتدي نشتغل. معايا كمان الابره بتاعتي رقم 4 ملم. في البدايه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وطبعا قبل ما نبتدي الشغل بتاعنا عدد سلاسل البدايه اللي هشتغله في البدايه خالص هيكون 27 سنتي، اللي هم ايه يا رندا؟ 27 سنتي طول الايس كاب كله. يعني انا عندي هنا من بدايه خالص لغايه رقم 27 هشتغل بقى ايه عدد سلاسل على قد ايه ال 27 سنتي دول، ايا كان بقى عددهم، لان في بنت مثلا بتشد الخيط، في بنت بترخي الخيط، فايا كان طبعا ايه بيختلف عدد الغرز من ايد لايد، علشان كده مش هحدد لكم عدد غرز، هنحدد بالمتر بتاعنا. هلف الخيط طبعا اسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط حلقه على الهواء زي ما احنا شايفين. وعلشان ابتدي اعمل مجموعه سلاسل بدخل في الحلقه دي الف الخيط واسحبه منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. بيتبقى معايا كده حلقه، هقول بسم الله الرحمن الرحيم علشان اعمل سلسله هلف الخيط وهخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 وهكذا بقى، بفضل ارتفع لغايه ما بوصل انا كده ايه زي ما احنا شايفين، عايزه اوصل لغايه 27 سنتي. هكمل بقى مجموعه السلاسل بتاعتي 27 سنتي وارجع له. رجعت لكم زي ما احنا شايفين، وكده الارتفاع بتاعي زي ما احنا شايفين اهو. بصي لما تيجي تقيسي ما تمطيش السلسله وتقيسي، لا سيبي السلسله على الترابيزه بتاعتك على التيبل كده بالشكل ده مرتاحه، ونجيب المتر بتاعنا. احنا طبعا عندنا هجيب من قبل الصفر اهو لغايه ما اوصل ل27. انا كده وصلت ل27 وكان معايا عدد السلاسل 45 سلسله. زي ما قلت لكم مش هتعتمدوا على ال45. ليه يا رندا مش هنعتمد عليهم؟ لان كل بنت فينا مسكه الخيط في ايديها او كل سيده فينا مسكه الخيط في ايديها بتكون مختلفه عن التانية، ممكن تكوني بتشدي بتسيبي فهيختلف العدد معاكي، فمش مشكله طبعا العدد معانا لان احنا زي ما احنا شايفين بنشتغل على اساس المتر. اما البنات اللي ما عندهاش متر فخلاص، يعني لو هتستخدمي نفس الابره ونفس سمك الخيط مفيش مشكله انك تشتغلي كده عادي، مفيش مشاكل، بس انا اللي افضله طبعا ان احنا نشتغل بالمتر بتاعنا زي ما احنا شايفين. طيب في البدايه هنقول بسم الله. طبعا اول حاجه ببتدي اشتغل بيها هي غرزه الحشو. انا بشتغل بغرزه الحشو وغرزه المنزلقه في سطر واحد مع بعض. ازاي يا رندا؟ هنشوف دلوقتي. طيب عشان اشتغل بقى غرزه الحشو برتفع سلسله اضافيه لان هي مجرد ارتفاع، وبروح للسلسله اللي بعدها بدخل في الحلقه الخلفيه اهي زي ما احنا شايفين، وهاخد معايا كمان اللي هي الحلقه الخلفيه الباك لوب والمطب اللي في الخلف. هلف الخيط وهخرج كده معايا الحلقه الاساسيه والحلقه اللي لفيت وخرجت بيها، هلف الخيط واخرج من الحلقتين مع بعض. تاني غرزه بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب مع المطب اللي في الخلف ده، والف الخيط واخرج، بيكون معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. الغرزه اللي وراها رقم 3 بدخل في الباك لوب مع المطب كمان، اسحب الخيط واخرج معايا الحلقه الاساسيه والحلقه اللي لفيت وخرجت بيها، الف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. وبكمل طبعا الراوند بتاعي كله
لغاية اخر 10 سلاسل ما بشتغلش فيهم بغرزة الحشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هشتغل لغاية الغرزة طبعا اللي قبل ال10 دي بغرزة الحشو سنجل كروشيه، وبعد كده هرجع لكم ونشتغل ايه بغرزة المنزلقة. رجعت لكم تاني، وكده اشتغلنا طبعا ال35 غرزة بتاعتنا، واتبقى لنا ال10 غرز. طبعا كل الغرز اللي فاتت اللي هما 35 غرزة بغرزة الحشو، اما الغرز اللي جاية هتكون بغرزة المنزلقة سليب ستيتش. بيكون معايا حلقة على الابرة، بدخل الف الخيط واسحب من تحت الحلقتين بتوعي وكمان من الحلقة اللي على الابرة. تاني واحدة بدخل الف الخيط واخرج، واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة. كده 3 4 5 6 7 8 9 10. كده خلاص اشتغلنا الراوند بتاعنا زي ما احنا شايفين. طيب ليه يا رندا اشتغلتي ال35 بغرزة الحشو وفوق اشتغلتيه بغرزة المنزلقة؟ عشان احنا طبعا في الايس كاب بيكون الجزئية اللي فوق بتكون مضمومة شوية، فعايزينها تكون اقل في المساحة، فازاي نقلل في المساحة؟ نقلل من ارتفاع الغرزة اللي احنا بنشتغلها، فعشان كده اشتغلنا بغرزة المنزلقة. طيب السطر اللي جاي برتفع سلسلة سواء على اليمين او على اليسار، بنرتفع سلسلة واحدة بس. هلف الشغل بقى الناحية التانية بالشكل ده. السلسله اللي ارتفعتها ماليش علاقه بيها، السلسله طبعا اللي احنا بنشتغل فيها اللي هي اول غرزه زي ما احنا شايفين منزلقه تحت اهي، او اول غرزه عندي من العدد فيها الفرونت لوب والباك لوب. انا ما بشتغلش في الفرونت لوب، هدخل في الباك لوب بتاعي في الحلقه دي، ومعايا طبعا حلقه على الابره، هلف الخيط وهخرج منها ومن الحلقه اللي على الابره. كده 1 دايما في الباك لوب، 2 3، وهعدل شغلي كده عشان خاطر طبعا تكون الحلقتين بتوعي واضحين قدامي. 1 2 اهو، 4 5 6 7 8 9 10. بالشكل ده خلاص كده خلصنا عفوا خلصنا ال10 غرز بتوعي بغرزة المنزلقة. هنبتدي بقى ندخل زي ما احنا شايفين في الغرزة اللي بعدها، مش بندخل تحت الفراغ، لا بردك بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب. هدخل الف الخيط واخرج. المرة دي بقى مش هخرج من تحت دي، لا هنلف الخيط ونخرج من الحلقة دي، علشان كده بشتغل غرزة حشو. كده معايا حلقة، هدخل الفراغ بتاعي في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة بتاعتي زي ما احنا شايفين، هلف الخيط واخرج. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، وهكذا في الباك لوب بدخل في الحلقه الخلفيه من الغرزه اللي تحت والف الخيط واخرج. معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين، وبكمل حتى نهايه الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. انا كنت حاسه ان الصوره مزغلله شويه، نكمل مع بعض كمان غرزتين. انا معايا حلقه بدخل بلف في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معانا كده 2 بلف الخيط واخرج منهم. تاني بكرر، معانا حلقه، هنا عندنا الفرونت لوب والباك لوب، بسيب الفرونت لوب وبدخل في الباك لوب، الف الخيط واخرج. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه، وهكذا. طيب احنا لما دخلنا في الباك لوب، احنا عندنا الحلقه الاماميه اللي هي الفرونت لوب اهي بارزه واضحه قدامي، بتديني شكل الزجزاج بشكل جميل جدا. انا هكمل بقى الراوند بتاعي كده وهرجع لكم في نهايه الراوند. كده رجعت لكم وفاضل لي خلاص غرزه واحده بس، اللي هي طبعا ايه بالنسبه لغرز الحشو ال35 بنشتغلها مع بعض. وبكده طبعا بيكون عندي 40 سلسله، 10 منهم بغرزه المنزلقه و35 بغرزه الحشو. هرتفع سلسله، وزي ما قلت لكم في اليمين وفي اليسار بنرتفع سلسله واحده بس. بلف شغلي الناحيه التانية بالشكل ده كالمعتاد. اول سلسله بسيبها لانها ارتفاع، تاني سلسله اللي هي تاني غرزه عندي حرف الفي كامل، الفرونت لوب والباك لوب. ما بشتغلش في الفرونت لوب، بدخل في الباك لوب من الغرزه واشتغل غرزه حشو عادي. بشتغل غرزه حشو فوق كل غرزه حشو، ودي ما بشتغلش فيها الحلقه الاماميه، لا بدخل في الخلفيه على طول، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكمل الراوند بتاعي كله زي ما احنا شايفين لغايه ما بوصل الى ال10 غرز دول. بشتغلهم بغرزه المنزلقه سليب ستيتش، وبكمل طبعا
لغايه ما بلف الدوران بتاع الطاقيه بتاعتي كلها، اللي هي طبعا ايه بيلف حوالين الراس كلها، اللي هو 8. لو مثلا هنشتغل على 58 سنتي هنشيل منهم 3 يبقى 55، لو هتشتغلي على 61 سنتي هيبقوا 58. ايا كان العرض بتاع الايس كاب سهل جدا، حتى لو ما عندكيش المتر انك تلفيها حول راس الشخص اللي بتعملي له الطاقيه، وتشوفي المقاس اللي انت محتاجاه قد ايه، عايزاها واسعه عايزاها ضيقه زي ما انت حابه. هرتفع بقى عدد سطور لغايه ما اوصل لعرض الايس كاب كله، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين الطاقيه بتاعتنا خلاص وصلنا لمقاس دوران الراس اللي احنا شايفينه واللي اتفقنا عليه، ونقدر نطبق الطاقيه او الايس كاب دوت لرجل بالغ او لمراه بالغه او لطفل، ايا كان طبعا الفئه العمريه او السن بتاعه. كل اللي بنحتاجه من المقاسات هو طول الطاقيه ومقاس دوران الراس الخاص بالشخص اللي بنعمل له الايس كاب او الطاقيه. طيب لو حابين تتعرفوا على مقاسات الطواقي وطريقه تحديد كمان المقاس لاي شخص من سن يوم الى سن طبعا رجل بالغ والمراه البالغه، هتلاقوا الفيديو موجود عندكم عندي على القناه، في كل المقاسات طبعا، جدول المقاسات الخاص بكل الاعمار وكل الفئات العمريه، وازاي تقدري تحددي المقاس كمان لكل فئه عمريه، واتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. في النهاية طبعا بعد ما بوصل لدوران الرأس وبنخصم من المجموع بتاعنا 3 سنتي، لان طبعا احنا عارفين ان الصوف او الخيوط بتمط بطبيعتها، فمش عايزين الايس كاب يكون مترهل ومش حلو. بتعمد ان انا دايما اخر سطر بشتغله يكون نهايته فين؟ نهايته فوق في الايس كاب من فوق. في المرحلة دي انا بس ايه، وطبعا جايبين الفرو بتاعنا، او ان شاء الله هنعمل مع بعض فيديو جديد هنعمل فيه كرة البونبون اللي هي من الصوف زي ما احنا شايفين. هسيب مسافة كافية اني اخيط بيها الايس كاب بتاعي بالشكل ده، وهبتدي اقص الخيط. اولا طبعا انا بعد ما بخلص اخر غرزة بسحب الخيط بتاعي بالشكل دوت عشان اضمن ان ايه انا قفلت خلاص الشغل بتاعي. وبجيب ابرة التنظيف او ابرة خياطة تكون الفتحة بتاعتها تسمح بدخول الخيط بتاعي، وهبتدي واحدة واحدة زي ما احنا شايفين. بسم الله. بصوا المكان اللي هو فوق ده، شايفين الجزئية اللي بتبقى بارزة عندي من فوق دي، بدخل في كل واحدة فيها بالشكل ده اهي، ودي اللي بعدها اهي. في كل رأس جزئية عندي هنا في الجزء البارز ده بدخل بالخيط بتاعي زي ما احنا شايفين اهو، لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الايس كاب بتاعي للطرف التاني. واحدة واحدة بدخل في الجهة طبعا اللي فوق دي اهي، وبخيط كأني بدكك حاجة. انا بقى ايه هخيط كل ده لغاية ما بوصل للحرف بتاعي وارجع لكم. كده بكون وصلت للنهاية زي ما احنا شايفين. ببتدي بقى اضم الايس كاب بتاعي كله على بعضه. على فكرة بصوا الوش زي الظهر، مفيش حاجة ايه مختلف، يعني انتوا لو دورتوا هتلاقوها يعني هي ايه وشين. بضم بقى كل ده على بعضه بالشكل ده لغاية ما بوصل هنا، باجي هنا عند الجزئية دي تاني، عشان بس ضمت معايا، واضم ايه الجزء كله على بعضه. نظبط طبعا شغلنا كويس جدا، وببتدي ايه امسك من هنا لهنا واقفل الايس كاب بتاعي، يعني من الجهة دي للجهة دي بالشكل ده. اقفل الجزء اللي فوق خالص لغاية طبعا ايه ما بقفل كل الجهة بتاعتي. هي ضيقة، والابرة المفروض كنت استخدمت الابرة الستانلس تكون اسهل في الخياطة بصراحة، بس حبيت اعمل معاكم شوية الوان. بحب دايما اصور معاكم بحاجات تكون مبهجة كده. بس ان شاء الله ايه بسرعة كده نخلصها زي ما احنا شايفين اهو. بنقفل الايس كاب خالص ونمتنها كويس جدا زي ما احنا شايفين. طبعا ما ننساش قبل ما نقفل الايس كاب بتاعتنا خالص، بصوا ايه بنفتح دي من هنا كده وبدخلها في اي مكان عندي هنا
ما دخلتش، هي للاسف الشريطه بس قصيره، بس هنتصرف برضك. ايوه كده بالشكل ده. وشايفين الطرف ده اللي هو بتاع البدايه، وممكن بالخيط والابره اسهل كمان واكتر متانه، انك هتمتنيها بالخيط والابره احسن بدل ما تقع منك يعني. بس مش بالابره دي اكيد، بالابره اللي هي ابره الخياطه بقى. وبربط كويس. مش هطول عليكم عشان ايه، بس ايه الوقت بتاع الفيديو. خلاص بعد ما انا كده خيطت بالشكل ده، هاجي للمكان اللي هو عندي بقى هنا، اللي هو جنب ايه الايس كاب ده، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هناخد ضلع من هنا وضلع من الجهة ايه المقابلة ليه، وارجع من هنا بردك اهو، باخد الضلع اللي في الغرزة دي والضلع اللي في الغرزة دي، اللي هم الضلعين اللي قريبين من بعض اللي في وش بعض بالشكل ده. وببتدي بقى اخيط ايه الجنب بتاعي كله لغاية ما بنزل بالشكل دوت اهو. بصوا بخيط الجنب ده كله الاتنين في بعض لغايه ما بنزل للطرف بتاعي من تحت. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين بعد طبعا ما بخلص الخياطه بمتن كويس الحرف بتاعها وبقص الخيط، وفي النهايه بيكون شكل الايس كاب بتاعنا بالطريقه دي وبالشكل ده، بابسط الطرق وباسهل طريقه عملناها مع بعض. نقدر نعمله لطفل، نقدر نعمله لمرأة، نقدر نعمله للرجل. وشوفنا كمان ازاي الجزئيه اللي فوق بتكون اقل طبعا في المساحه من الجزئيه اللي تحت، هي مجرد بس تغيير في الغرز بتاعتنا وبتدينا الشكل الجميل دوت. نقدر نلبسها بالشكل دوت، ونقدر كمان ان انت تتنيها بالطريقه دي، بتكون في منتهى الجمال والروعه والشياكه. واكيد طبعا هثبت اكتر الفروه دي زي ما اتفقنا مع بعض. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.